هل رأس المال الأوروبي هيفضل يتحرك ناحية الإمارات على المدى الطويل خصوصا بعد الأزمة الأخيرة؟ تعال نبص على العوامل الهيكلية مش العناوين. أول عامل قيمة الأصول السيادية، مش بس كرقم، لكن إيه اللي الرقم ده بيعمله؟ أكبر 3 صناديق في الإمارات قربوا من 2 تريليون دولار في آخر 2025 حسب جلوبال SWF. الرقم ده مش بيشتري شقة، اللي بيعمله إن بيدي الدولة قدرة مالية تقدر تكمل صرف على البنية التحتية وتمتص صدمات اقتصادية وتدافع عن ربط الدرهم من غير ما تلجأ لرفع الضرائب. الدول الأوروبية الكبيرة بتشتغل بعجز هيكلي وديون عالية، جنب بيراكم عائد على اللي بيملكه، الجنب التاني بيدفع فوائد على اللي مديون بيه، والفرق ده بيخلي مسار الاتنين معاكس، واحد يقدر يحافظ على وضعه من غير ما يضغط على المواطن، والتاني مضطر يرفع الضرائب ويقطع الخدمات علشان يسد. ليه ده يهم المشتري الأوروبي تحديدا؟ القدرة المالية دي هي السبب إن الإمارات تقدر تحافظ على الحاجات اللي هو فعلا جاي عشانها، مفيش ضريبة دخل، درهم مستقر، بنية تحتية في أي وقت، ومفيش صدمات مالية مفاجئة. هو مش بيشتري الصندوق السيادي، هو بيشتري إن الدولة دي مش هتمر أو تحتاج تطلع من أزمة مالية على حسابه زي ما بلده بتعمل. تاني عامل الطاقة. تكلفة الطاقة في أوروبا أعلى ماديا من الإمارات، توصل الضعف أو أكتر. الفجوة دي هيكلية، سببها الاعتماد على استيراد الطاقة، وبتدخل في تنافسية الصناعة، دخل الأسر والتضخم، ودي مش مشكلة بتعدي وتروح، دي مدمجة في الاقتصاد، يعني عبء دائم عليه. تالت عامل الديموغرافيا. أغلب أوروبا سكانها كبار في السن وقوة العمل بتقل، ده ضغط مالي ممتد، عمالة أقل بتساهم في تمويل المعاشات والخدمات الصحية مقابل عدد كبير من الناس بتستخدمها، يعني نمو أبطأ وضغط دايم على الضرائب لعقود، على عكس الإمارات اللي القوة العاملة الأساسية فيها صغيرة في السن ومنتجة وبتكبر سنة بعد سنة عن طريق الهجرة، يعني طلب حقيقي على قطاع زي قطاع الخدمات أو قطاع العقارات، وده رياح في ظهر الاقتصاد مش في وشه. من الآخر الفلوس الأوروبية بتتحرك ناحية دبي والإمارات بشكل عام لأن الصورة الهيكلية بتسندها. العناوين بتتغير، الصورة الهيكلية لأ.